السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنوريكم طريقه اللفت بالنسبه للدراري اللي فيهم الكحه او رباح. نوريكم السيرو ديال اللفت، راه كيجي واعر، ثقوا بيا. انا غنصايبوني دابا لبنتي. عندي هنايا اللفت، انا هنايا طاح هكا النص من قبل. غنوريكم الطريقه. نقيو هنا اللفت، كنتمنىكم تجربوا، راه كيجيو غزال. والكحه ما كتبقاش في الدراري الصغار ولا ديك التجحريجه، راه ما كيبقى فيهم والو، ثقوا بيا. كناخذ زلافه كنحطو انا هنايا حطاتني واحد الكميه، ها هي كما كتشوفوا. كنديروا على السكر، كنخلطوه وكنخليوها ساعه حتى كتطلق لينا داك الماء ديالها. انا هنايا في المرق تاعها دايره فيها السكر، هي بدات كتطلق الماء ديالها. ملي كتطلق الماء ديالها كنصفيوها في كاس او في شي قرعه في الصفايه صافي. كنبقاو نشربوه معلقه كل ساعه معلقه. الوليدات الصغار الكبار ثقوا بيا، الكحه راه ما غتبقاش فيهم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ودعموني وديروا لي لايك وبارطاجيو الفيديوهات واشتركوا معايا في القناه. وشكرا، الى فيديو اخر ان شاء الله.